اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. ما شاء الله. الله الله. إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. مَا شَاءَ اللَّهُ. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. سبحان الله. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا خَشْيَةِ اللَّهِ. ما شاء الله. اللهم زد فزد. أحسنت يا شيخ أحسنت. بارك الله حياك الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله سبحان الله. أحسنت يا شيخ أحسنت.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية لعلهم يتفكرون. ما شاء الله ما شاء الله. الله الله بارك الله فيك. أحسنت يا شيخ صوتك أحسن. حياك الله بارك الله. لو أنزلنا هذا القرآن سبحان الله لو أنزلنا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله يتفكرونه. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ أحسنت. والله الذي لا إله إلا هو عالم. ما شاء الله ما شاء الله. وعالم الغيب والشهادة وتلك الأمثال ونضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله يا شيخ. أيقظت الناس أيقظت الناس. سبحان الله ما شاء الله. والله
يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو خالق الغيب والشهادة العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله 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 سبحان الله عما يشركون. الله الله صوتك أحسن صوتك أحسن. الله ما شاء الله ما شاء الله.
الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان الله. يسبح له ما في السماء يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها اللهم زد فجد بارك الله فيك. والشمس وضحاها سبحان الله والقمر إذا تلاها والنهار إذا والليل إذا يغشى والسماء وما بناها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها سبحان الله سبحان الله أحسنت يا شيخ صوتك أحسن بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا بارك الله فيك والأرض وما طحاها اللهم ونفس وما سواها
فألهمها فجورها وتقواها. والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. فألهمها